السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيداتي سادتي، مرحبا بكم مع الدكتور جمال سقلي. اليوم وصفة بسرعة سريعة ضد السعلة الكحبة، ضد لاتو، تقريبا مفردة، تقدروا تكونوها بسهولة، صالحة للسعلة الخاوية والعامرة، اللي عامرة بالبلعوم. لا جوج لي دو، إلا تو سيش او كونغري وغراس. ياك وكراس. اول عقار لوريغون، الزعتر، اللي هو بحد ذاته ضد الفيروس الميكروب الخليه السرطانيه الالتهاب. ثاني عقار لو غالونغا، ولا الكرون غالونغا، ولا الغالونغا دو الشين، اللي هو الخدنجال. ثالث عقار الكبار لو كابريي، نفس المقدار من العقاقير المذكوره على شكل مسحوق، يؤكل مقدار نصف ملعقه صغيره قبل الفطور الغذائي العشاء والنوم. هذه الوصفه سهله التكوين ومجربه. نفس الوصفه، واحد ملعقه صغيره في غلاي، في براد، في كاسرونه، تيزان نزيدو يعني. سو فورم دو تيزان، إيه. نزيدو واحد حيت الزعتر قوي، نزيدو الخدنجال قوي والكبار ما قويش بحالهم، نزيدو واحد 3 الكيسان د الماء، نعطيو العافيه، نغليو، نشربوهم. الرحمه، مجربين ضد السعله الخاويه والعامره. وصفه سهله، راه ما بغيتش نعطي اللفت، ما بغيتش نعطي باللعمان لو كوكليكو الرحمه لا، وضد عطيني اللفت، السعله. عطينا اللفت كيفاش دير ليه فاسيل، لفته جوج الوصفة ديال لفتات، اللفت مع السكر. نحكهم دردر سنيده، نحطهم في البلاكار، نخليهم واحد جوج سوايع غيطلقوا السيرو ديالو. على كل ساعه ما كان ناخذ معلقه صغيره اللي بصدري كله خرج، صالحه الرضع والاطفال البالغين الكهل. هذه مجربه. عندنا باللعمان صالحه الرضع البالغين الكهل، البالغين والكهل، الاطفال الرضع والاطفال البالغين والكهل باللعمان تيزان. لو كوكليكو. عندنا السنديان، السنديان سي لو بان سيلفستر، اختصاص توتال للسعله والمشاكل الرئويه، والاغلبيه ديال العقاقير الموجوده في الفارماسي مصوبه موجود بالسنديان. عندنا ولا لا؟ موجود. شنو سميتو؟ بان سيلفستر، لا بالعربية. السنديان. سنديان. شوفي، إيه. ما عمري خرجت وعلى غاندي وما قفزتش. الخطره الاولى والثانيه كاين دي زارب ديال لو بان سيلفستر نايدين لو توب ياك، ومن احسن العقاقير ضد الاغلبيه ديال المشاكل الرئويه، ومنهم فعال ضد السعله وممتاز. دونك ها عقار سهل، سهل التكوين ديالو. بلاتي هاد لو بان سيلفستر كيتباع مسحوق عند العشاب. نو، كيفاش غادي نستعملوه؟ ما عمري خديته انا اون بيرسون لعند العشابه، ملي تنبغيه تنمشي تنقطعو فري، حيت عارف فين موجود ياك، وعارف كاين الغابات، عندنا كاين في الغابات غير من هنا الرباط راه موجود على ايوا. الجهه ايوا خويا، ياك. دونك عطي وصفة اللي الواحد يقدر يلقى هادشي ولكن عند نير عند العطار ولا العشابه العشاب. كاين، ماشي ما كاينش ياك، ما إيه. لقاش عند هذا غيلقى عند الاخر، حيت انا شفتو عند العشابه وشفتو ميم مطحون وكاتبين عليه السنديان. دونك كاين العشابه اللي عندهم. دونك ما لقاوش باللعمان موجود إيه موجودة. ياك، ما لقاوش الوصفه اللي قلنا النوبه الاولى. الزعتر، خدنجال، والكبار. والكبار فيهم الكفايه. هاد الشيء راه ما بغيتش نعطي المار ياك، راه دائما تنجبد لو ماروب من الريوت ياك، إيه. راه الرحمه ودقه بطله وماره والي امير وكل شيء. دونك وصفه سهله ضد السعله. وهنا عندنا راه بجوج، راه قلنا سيشي غراس، قلنا الناشفه والعامره ياك، تتساعدنا بزاف وتتخرج لنا. اش كنا قلنا قبل؟ راه غير البزار والسكين جبير ياك والخرقوم، جمعوا كل شيء فيهم ضد الفيروس الميكروب والخليه السرطانيه والالتهاب. الكركمه، البزار خرج منها لا كركمين، جهد من لي كورتيكويد. دونك نزيدوهم مع هاد الوصفة اللي كنتي نقدروا نزيدو. لزناهم، قوينا دونك الوصفه، نقدروا جهدناها. نقدروا نزيدو البزار والخرقوم وجنجومة لو جانجومبر، وسكينجبير، الكركمه، ما بغاش تجيني صحيح. الخرقوم، ايه. البزار نزيدوهم والسكينجبير والخرقوم والخرقوم ياك. نزيدوهم مع الزعتر
والخدنجال والكبار وكونا وصفه والمقدار نفس المقدار. درنا نفس المقدار ياك، خدينا على كاين شكل البزار ما نديروش نفس المقدار لا. سي تيدوب مع العقاقير الاخرين، ما تيبقاش بجهد. واضح. وحنا راه باغيين داك الجهد، ديك الحروريه ديالنا وكل شيء. راه شتي كل الناس يقدروا على السودانيه او على الفلفله صعيبة الحاره، راه صعيبة فيها لا كابسايسين، سي ان انتي انفلاماتوار صعيبة بويسون خويا صعيبة. ياك. صعيبة. كيف صعيبه تنعطيو الحاجه اللي ممكن، راه ما محتاجينش نكونوها بهادش العقاقير كامله. شتي الزعتر اختصاص للسعله الخاويه ياك، ايه شتي الكبار اختصاص للسعله الخاويه والعامره، الكالونغا لا ميم شوز ياك. اذا الخدنجال ايه اذا ها وصفه يكونوها الناس بسهوله ضد السعله. وراه غير جبدنا السنديان اللي هو لو بان سيلفستر بوحدو فيه الكفايه. دونك شتي العرعار الجنيفريه لوتويه ايه فيه الكفايه. دونك راه كاينين عقاقير، واسهل عقار راه هو لو كوكليكو بالعمان اللي قلنا شنو صالح هو للسعلة هو بوحدو. شوفي الاغلبيه ديال الدويات ضد الرضع في الفارماسي راه مصوبين بالكوكليكو ضد لاتو. اذا ضد السعله راه بالعمان ممتاز الرضع والاطفال والبالغين والكهال. وهاد الوصفه اللي جبدنا حنا راه جبدناش قلنا فيها راه شامله كامله ناديه، فيها ضد إيه. الفيروس والميكروب والخليه السرطانيه والالتهاب جمعهم كاملين. اذا وصفه سهله في التكوين ضد السعله اللي عندنا، وماشي غير السعله والاغلب مشاكل الرئويه. دونك وراه في حد ذاتها تتسخن الذات كامله ضد البروده اذا جواب كافي. وهذا الوقت ديالو، هذا الوقت ديالو هاد دابا. هي الوقت كلشي الدنيا ضربوا باردة، البرد هذا هو الوقت ياك، ديالو. وكلشي تيسعل او تيكحب. واحد دابا السؤال قبل ما تقول السلام عليكم. اشنا هو آه، كتعرف سؤالاتي دائما شنو هما؟ اشنا هو كتعرفهم؟ المقدار لا اشنا المقدار قلتي نفس المقدار ياك. لا هذيك متفاهمين بلاتي، قلتي نفس المقدار. دونك ناخذوا معلقه صغيره قبل من فطور الصباح والغداء والعشاء والنعاس، ايه او على حساب سو فورم دو تيزان غلاي. ايه لا قولي السؤال قبل ما يدرع اخوك راه لا مخي لا عرفتك. نعطي لا بلاتي جوستومون سؤالي دابا واحد مثلا عنده ليبرتونسيون ارتيريال، عنده ارتفاع ضغط ما الدم. ياخذهاش. ايوا يا شتي يا خويا سمعتيني؟ كيفاش بغيتيني نعرف انا؟ لا راه ما- بحالي بحال عباد الله كنعطيك السؤالات اللي دابا الناس غادي عندو ليبرتونسيون يسولوهم. تيلمون فاسيل. شوفي جبدنا لو كوكليكو بالعمان فيه الكفايه، جبدنا لي نافي جبدنا. لا سؤالي في هادو اللي قلناهم انا غادي نعاودهم. آه. اين هو اللي خاصهم فازي يتحيد؟ يلا مثلا قلنا الزعتر لوريغون حيديه نحيدوه، اللي عنده ارتفاع ضغط الدم ما حيديه ياخذوش. صافي عندنا الخدنجال الكالونغا حيديه ماشي. عندنا الكبار لي كابر. مازال خليه عندنا السنديان قلنا البان سيلفستر، خليه بالعمان الكوكليكو، خليه ولو جينيفريي العرعار. خليه دونك نحيدو الزعتر، نحيدو الزعتر والخدنجال. وجبدنا سكينجبير وجبدنا البزار يحيدوا دونك سكينجبير وخلي حتى هو الخرطوم. يحيدو. اوكي نخليو الخرقوم. دونك الا كان عندي ارتفاع ضغط الدم وعندي السعله نقدر ناخذ الكبار، السنديان، بالعمان، العرعار والخرقوم. سي تو. واسهل حاجه اسهل حاجه ايه يمشي يشري واحد الكيلو ديال اللفت يعطي لدارهم يخضروا به، ياخذ جوج إلا يقول اللفت- للمراه ولا إلا هذاك يحكوا. اين اللفت البيض الابيض ياك. ايوا ما قلتيهاش. شوفي. اسهل حاجه وارخص حاجه واسهل حاجه وما كاينش ما وجد منها. يحك جوج ولا ثلاثه د اللفتات يدردر عليهم سنيده يخليهم في البلاكار جوج بلاتي، سوايع. سؤالي غادي يحك اللفت هذاك غادي يصفيه ولا لا؟ غادي ياخذ الماء ديالو ولا غادي ياخذ اللفت انا كامل؟ غنجاوب. فين غنعرف؟ خوك مغربي بحال جميع المغاربه. ايه حكيت إيه. دردرت سنيده عطاتني السيرو صفيته، خديت واحد نص قرعه السيرو تعطي بزاف السيرو ياك بقى داك اللفت علاش غنلوحو وفيه سنيده وحلو. ناكلو بالمعلقه مقوي جنسي خطير. ايوي واش دابا فهمتي؟ دابا حنا في السعله حنا دابا. انا غير تنقول لك حيت إيه. انا مغربي بحال خوتي المغاربه سي ياك، نورمال ما نبغي لا ضيع لا والو وانا عارفه اش فيه. اللي غادي يحك اللفت كاع ما غادي يلوح الباقي. انا غادي نقول واحد الحاجه، انا اللفت الابيض كناكلو خضر عزيز عليا. ايه عزيز عليا جام عزيز عليا. دونك لي نافي
ايه في حد ذاتهم جبدنا لا سيمونس دو نافي كقوه جنسيه قبل ياك. ايه احنا نبقاو ودابا غير بالسؤال دابا. دابا في لي نافي غير فري ياك، ايه عندنا اللفت غادي غد نحكو ياك، نحكو ندردر نزيدو سنيده، عليه نصبر عليه سنيده. جوج ثلاثه د السوايع. بلاتي خويا بعد كتقول سنيده خصك تقول السكر، نصحوك السكر السكر ايه باش الواحد يعرف شنو هي سنيده. ياك غير السكر حنا اللي كنقولوا سنيده. ايه دونك غتزيد عليه السكر، مسحوق السكر، قلتي تخليه واحد جوج ثلاثه السوايع حتى يشرب مزيان ياك، ومن بعد نصفيوه ياك، ومن بعد انا نشربوا. نشربوا. دابا مثال اش بسيط، ناخذوا شحال طفل الكميه؟ صغير غنعطيه معلقه صغيره، لا الطفل بالغ الصغير غنعطيه صعيب. معلقه كبيره. انا غنقول لك علاش صعيب شويه الطفل الصغير، حيت جربتها مم. قوي، الريحه ديالو قويه بزاف. جربتها راه جربتها. فاسيله ناديه ساهله، اش قلت لك، اي حاجه بغيتي تبنيها زيدي غير شويه ديال لا باديان ياك، باديانه ضد لا خويا الغازات، ولا ما عنديش بديانه. حبه حلاوه، لانيس، اوكي. الانيسون، ما عنديش الكران دو فونوي النافع. اه اذا واضح. غير هاد الثلاثه راه فيهم يعزلوا اللي بغاو فيه الكفايه، راه في حد ذاته. بغى يقوي لي الوصفه يزيد فيها العسل الحر انه ديال اللفت. سواء. لا شوفي، دار ديال بالعمان ايه حلاها بالعسل، ايه ديال اللفت دارها ودار السكر ايه. وطلق السيرو، حتى داك السيرو يقدر يزيد فيه شويه د العسل الحر. شي واحد السؤال، عاود ندير السكر نقدر ندير العسل في بلاصتو؟ ما عمري جربتها، تنعطي المجربات. واضح. واش دابا دابا نجربها انا ونقول لك عليها. ما عمري جربتها بالعسل بوحدو، نو تنعطي المجربات ايه، اما بالعسل بوحدو ما عمري جربتها. واضح إذا واضح. شوفي الفروي، خدينا الفروي ياك، قطعناه طريفات صغار، دردرنا سنيده تيطلق السيرو ديالو ايه ياك. اذا اللي مجرب عندي وعند الاغلبيه ديال الناس سو فورم دو سيرو، بغينا ناخذوا ان سيرو من اللفت، دونك وزيد عليها شي عنده العسل شي ما عندوش العسل. اذا الوصفه اللي جربت انا اون بيرسون راه هي ديال اللفت وفعاله وممتازه، واضح خويا. عطيت عده عقاقير تنظل بركه. جواب على السؤال اذا واضح. السلام عليكم. السلام عليكم.